ما زهقتيش من الكفتة المشوية التقليدية اللي بنعملها بنفس الطريقة ما بنغيرهاش؟ طب تعالي بقى شوفي الكفتة المشوية بصوبها الجديد. هعمل لك كفتة مشوية بطريقة مختلفة، لو جربتيها مش هتعملي غيرها. طعم تحفة من الآخر، مشوي طعم الشوي اللي احنا بنحبه. صوص رهيب ناكله بالعيش كده مع الطحينة والبطاطس. بصوا، يعني وصفة من الآخر. هي كفتة مشوية عادية خالص، بس احنا هنعدل فيها. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايه لكم بوصفة عالمية من الآخر. بس قبل ما ابدأ وصفتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتعملي لي لايك. النهاردة بقى هعمل لكم كفتة مشوية بصوص تحفة. مش هتغير الطريقة دي صدقيني لو جربتيها. اول حاجة، عندي كمية من اللحمة المفرومة، اي كمية انت عاوزاها. ربع كيلو، نص كيلو، حسب مقدرتك وحسب عدد افراد اسرتك. احنا فردين بس، فعملت كمية بسيطة. حطيت الكفتة المشوية العادية خالص، بصلة مبشورة وطماطم مبشورة، عصراهم كويس قوي من المية، ملح وفلفل اسود، شوية بهارات، حبة نشا عشان الكفتة ما تكشش معايا، والنشا بتمتص اي سوائل في الكفتة، وشوية بيكنج باودر او كيك شيف. هنعجنها العجنة المتينة. تمام. وبعد كده هنجيب مية البصل والطماطم اللي احنا عصرناهم، هنصبع بيها، وبرضو اللي هيفيد منهم مش هنرميهم، لا هقول لكم احنا هنعمل بيها ايه. هنا بقى بصبع الكفتة بتاعتي على حسب طريقتك، عايزة تكوريها تعمليها كده كور صغيرة عشان خاطر ترمي معاكي عدد اكبر، مش مشكلة. انا النهاردة حبيت ان انا اعملها صوابع، علشان لا، احنا عاملة كفتة مشوية بس بطريقة تانية بقى. الطريقة دي اختراعي، انا ما شفتهاش والله، حتى لو شفتوا حد عملها انا ما شفتهاش. هنا صبعت الكفتة بتاعتي، وهنا عندي بقى المية ما رميتهاش، مش هتخلص منها. جبت طاسة فيها حبة زيت وشوية سمنة بلدي. يا سلام لو عندك حتة ليا كده حلوة، لو ما عندكيش حتة سمنة وخلاص على حبة زيت. كده كده اللحمة المفرومة بتنزل الدهون بتاعتها. احنا اولا بنعمل كفتة مشوية لازم يكون فيها نسبة دهن. تمام. هنا بقى حطيت الكفتة بتاعتي، رصيتها وتكون الطاسة سخنة علشان خاطر الكفتة ما تنزلش السوائل بتاعتها، وفضلت احمرها على النار، وحمرها كده من كل جنب علشان تستوي معايا. انا عايزاها مستوية لحد ما اتحمرت معايا واستوت، واتأكدت ان هي استوت. انا هنا مسرعة الفيديو يعني عشان تقولوش انها طلعتها بسرعة، ممكن تكون نية، لا استوت معايا تمام مفيش مشكلة. رحت بقى الصوص بتاعها اللي نزل منها والدهون بتاعتها مش هنرميها طبعا، رحت حطلك فيها قرن فلفل حامي وقرن فلفل رومي، وعلى البصل ومية البصل والطماطم بشرت طماطميتين كده حلوين عشان يعملوا لي صوص، وفضلت اشوح فيهم. طبعا دول محتاجين يتبلوا، ملح وفلفل اسود، شوية بابريكا يدينا لون جميل، شوية بهارات، توم بودرة، بصل بودرة، اي توابل انت تحبيها هنحطها على الصوص الجميل دوت. وبعد كده ننزل بالكفتة بتاعتنا ونفضل نقلب فيها لحد ما تمتزج. احنا مش عايزين نغطيها ونسويها في الصوص، لا احنا عايزين طعم كده. هنا كنت بدوق الصوص بشوفه عايز ملح ولا لا، مظبوط 100%، بس اهم حاجة ما نكترش الملح عشان احنا مملحين الكفتة بتاعتنا. هنا بقى اخر حاجة، اهم حاجة بقى الدلع كله، حتة فحمة كده نكون مولعينها على عين البوتاجاز وحاطينها، ونسيبها شوية وبعد كده بقى نغرفها. شايفين الشكل؟ تخيلوا بقى الشكل دوت مع طعم الشوي، مع طعم الفلفل السبايسي لو بتحبي الحراق، مع التوابل اللي احنا حاطينها. بصي كل يوم ما تدوريش ورايا. شايفين الشكل بتاعها؟ لا منها كفتة مشوية ولا منها كفتة بصوص، بص حاجة كده يعني ملهاش وصف. وعملنا جنبها شوية بطاطس، حبة طحينة، ممكن حبة مكرونة، يعني اي حاجة. شايفين شكلها عامل ازاي؟ ولو عجبك الفيديو يا ست الكل ما تنسنيش بلايك.